صباح الخير عليكم خاوتي، نهاركم سعيد، ان شاء الله تكونوا لاباس. راح نشوفوا واش كاين. عندي واحد 3 ايام ما هزيتش البيض، نروح نشوفوا واش كاين البيض. هي نروحو نمدو للدجاجات الماكلة، ندو لهم. البارح كاملة ما وكلتهم والو، راح ندو لهم اليوم. ومن بعد نروحو نشوفو البيض واش كاين. هذيك هي. هنايا عيطت للدجاجات باش يجو، هاهم جاو. بصح خير نديرهم داخل، خاطر والفتهم ياكلوا لبرا ولا يخرجوا من الزريبه تاعهم ويجوا عندي. شو والفوا لبرا على بالك، عندهم مدة تاع 5 شهور ولا هكا هما لبرا، هذيك هي والفوا. انا عيطت لهم باش ندخلهم الماكلة لداخل ويروحوا ياكلوا لداخل خير. هي نهزوا لهم الماكلة ونروحوا مع بعض خاوتي. زريبة تاعهم راهي هنايا، هي الماكلة دخلوهم منا. دجاجات مازال ما جاوش، بصح دوك يجوا. هنايا داير لهم فتح لتحت باش يدخلوا، تحت الباب هاي هنا باش يدخلوا. هنا رانا دخلنا، دوك ندو لهم الماكلة، نسكرو هاد الباب برك، نخليهم كيما قلت لكم فتحة كيما هكا باش يدخلوا. هذيك هي. دركا ندخلو للدجاجات خوتي، هم خرجوا ديريكت. هم عندهم نهار، عندهم البارح كاملة ما كلاوش خوتي، نهار كامل ما كلاوش. كيف راهم دايرين؟ الاخرين قعدوا لبرا، دوك يعاودوا يدخلوا ان شاء الله. امس كاملة ما جيتهمش خوتي. هنايا نبداو شلاطة الماكلة هذيك. خلاهم ياكلوا. الحمام من هنا مازال ما جبتلوش الماكلة. نورمالمون الحمام ياكل الشعير، ياكل الخبز الا بليتولو شمختو الخبز في مخو شوية ومدولو مدلو ياكل. الماكلة الاخرى كيما راكم تشوفوا ما يخليش الدجاج ياكل. هي عندي مدة ما طليتش على الحمام ثاني. شوفوا الحمامات واش راهم دايرين فيها. نادي لايحة زوج، الله يبارك ما شاء الله. زيدوا يشوفوا هادي، شوف الله يبارك خوتي، هادي راهي فقست ما شاء الله. شوفوا خوتي هادو زوج جدد عندهم واحد نهارين 3 هكا خوتي. شوفوا ما شاء الله، نزل لكم واحد تشوفوه ما شاء الله. شوف الله يبارك. شوفوا هذا ثاني، الله يبارك ما شاء الله. لا ما كان والو. نزيدو نشوفو منا ديك البيضة قديمة. هنايا ثاني كاين زوج بيضات كيما لاحظهم. لا واش كاين؟ كاين حمامة هنايا. هادو مازال ما لاحوش خوتي. كاين زوج راهي هنايا، كاين هنايا كوبلا راهي تعشش مازال ما بيضتش. خوتي دوكا نروحو نشوفو البيض، شوفو الدجاج واش داير فيها. عندي واحد نهارين ثلاثة ما هزيتش عليهم البيض. نروح نشوفو البيض واش كاين، نشوفو شحال من بيضة كاينة. نبداو بهاد هادي اللي دايرة لهم هنا باش يبيضو فيها، بلاصة اللي يبيضو فيها. نهزو عليهم بيضات اللي كاينين ما شاء الله. حسبوا معايا خوتي، حسبوا. كاينة هادي وحدة، هادي زوج، كاين هادي ثلاثة، هادي ربعة، كاين هادي خمسة، كاين هادي ستة، كاين هادي سبعة. هنايا normalement كاين سبعة خوتي. راح نزيد نشوف البلاصة الأخرى من هنا شحال كاين، نكمل لكم فيديو خوتي. نزيد نروحو من هنا، كاين بلاصة راهم يلوحو فيها خوتي، نزيدو نشوفوها، نزيدو نشوفو البلاصة الأخرى. كاين بلاصة هادي موالفين يلوحو فيها، هنايا ما لاحوش. نزيدو نشوفو البرا من هنا، كاين بلاصة واحدة أخرى يلوحو فيها، نزيدو نشوفو. نروحو نشوفو خوتي المخبأ السري واش فيه. المخبأ السري تاع الدجاج خوتي، نشوفو واش فيه. عندي واحد 3 أيام 4 هكا ما رحت لهمش، ما رحتش طليت واش كاين. دوك نشوفو واش كاين. البيض شحال من بيضة كاينة، دوك نشوفو مع بعض خوتي. ماما راهي الدجاجة كاركة هنا خوتي. شوف الدجاجة راهي تبان لكم normalement راسها راهي بان، دوك تخرج. شوفني تخرج. هاي خرجت، هاي باغية تلوح خوتي، نوضتها. هاي تلوح خوتي. دوك نشوفو شحال من بيضة كاينة خوتي. شوفو راهي تعيط، بالك راهي باغا تلوح، وانا نوضتها خوتي. شوفو واش كاين البيض خوتي هنايا. شوفو الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. شوفو خوتي عندي قدامي طليت عليهم، عندي واحد 3 أيام. البيض هنايا خوتي. هذوك شحال؟ وحدة زوج، وحدة زوج، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 9، 10، 11، 11 خوتي، 11. 12، 13، 14، 15، 16، 16، 17، 17، 18، 19، 20. ما شاء الله ما شاء الله. 21 هادو هما الخوتي. حصيلة 3 أو 4 أيام هذه هي ما شاء الله خوتي. الله يبارك ويزيد ما شاء الله، شكرا لله. هذه يا خوتي، هذا هو كان فيديو اليوم. بغيت ندير لكم جولة صغيرة برك كيفاه كان اليوم. هذه هي خوتي. ما تنسوش ديروا لنا اشتراك في القناة و تنسوناش بال like وتعليق زين كيما وجوهكم خوتي. مع السلامة خوتي، مع السلامة خوتي.